زعما شحال ديال الفلوس خاصيك باش تقول صافي انا قنعت؟ ما اخي، ما انا مسوقش لل network. انا تنقول اخي غتشوفني ان شاء الله في صراع الجبابره. ايامات اللي كنا سافرنا في 2015 2016 وجالسين وكنحلموا، فهمتي، وكان يلاه واحد exit ديال واحد الموقع، فهمتي، multi six figures ديك الساعات كنباعوا. وانا فهمتي يلاه بهذيك الساعات في ال e-com وفي online businesses. كان السؤال ديك الساعات ديال شنو خير l'objectif ديالك السنة الجايه، فهمتي، باش تقول صافي بارك، زعما شحال ديال الفلوس خاصيك باش تقول صافي انا قنعت، فهمتي، نعيش الحياة اللي بغيت، ما نعاودش نفكر في الخدمه، ما نعاودش نفكر، فهمتي، في ال business. من بعد شفت سمعت تبارك الله، فهمتي، وصلت دوك الارقام ولاو حقيقة وزادني zéro. تيقول لك السي شنو قلتي لي كذا كذا، شنو وقع؟ قال لي لا اخي، فهمتي، راه مازال الحياة كذا، فهمتي، كاين بزاف الحوايج نقدروا نديروهم وباقي باغي نعاون الدراري، فهمتي، باقي باغي ن partager، باقي باغي نصنع فرق. دابا اخويا الشكر صافي ما بالروج ولا شي هذيك ال période اللي غبرت هي زويونه، يعني بحال كتراجع الامور، تتلقى الحمد لله في e-commerce غاديين مزيان، العقار غاديين مزيان، ولكن خاص ما اكبر وما اكثر. دابا فهمتي وليت كنقول خاصني دوك الدومينات اللي تيلعبوا فيهم الكبار، ماشي الكبار بترول وداك الشيء، لا، الكبار هما برودويات تاع الكبار. كاين برودويات مثلا بحال دابا خدام اخويا على واحد la ligne ديال ال production، ligne production ديال المشروبات الطاقيه. عاد دخلت تنافس، راك عارف ال domaine، شدينو جوج ديال les produits كبار، واحد احمر وواحد وحش، نزلت ضارب مع.